من أنجح الخلطات والوصفات الطبيعية للسعال والكحة الشديدة، ضيق التنفس واللوزتين أي الحلاقم. كنحتاجو مكونين أساسيين: عصير نصف ليمونة حامضة وفص من الثوم الأحمر. كناخدو عصير ديال نصف حامضة وكنديرو في واحد الكاس، وفص من الثوم مقطع إلى قطع صغيرة. كنخويو عليهم ماء عادي بارد من الروبيني، وكنغطيو هاد الكاس وكنخليوه ساعة. من الأحسن تدار هاد الوصفة بالليل، يعني قبل الذهاب إلى النوم. ملي كتفوت ساعة كنصفيو الخليط وكنضيفو عليه معلقة من العسل. بالنسبة للعسل أي نوع من العسل متواجد عندكم كتضيفوه على داك الكاس ديال العصير ديال الحامض والثوم. قسموا الكاس إلى نصفين، النصف الأول كديروا به الغرغرة والنصف الآخر كتشربوه قبل الذهاب إلى النوم. داوموا عليها مدة 3 أيام، غتحسوا بالتحسن إن شاء الله. النتيجة مناعة قوية بفعل هذا الأنتيبيوتيك الطبيعي، تنظيف للحلق والصدر والتخلص من اللوزتين الملتهبتين والكحة الشديدة. بارطاجيو هذا الفيديو ليصل لأكبر عدد ممكن من الناس اللي في أمس الحاجة لهذه